بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين مغفرة كاملة وتامة. نسأله سبحانه وتعالى في هذا المجلس المبارك بحوله وقوته وفضله ونعمته، نسأله سبحانه وتعالى أن يجعله موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. هي كلمة بسيطة، تعليقات يسيرة حول قصة يوسف عليه السلام. هذه القصة المباركة أولاً افتتحت نحن نقص عليك أحسن القصص. ختمت هذه القصة لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. أيضاً هذه القصة افتتحت بالرؤيا: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. انتهت القصة: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. افتتحت بالرؤيا وانتهت بتحقق الرؤيا. طبعا الرؤيا هذه المباركة يوسف عليه السلام قص هذه الرؤيا على والده اللي هو يعقوب عليه السلام. يعقوب عليه السلام عرف مغزى الرؤيا، عرف إن هذا الابن المبارك سيكبر سيكون نبي. من خلال الرؤيا عرف إن هذه عرف إن هذه الرؤيا إنها ستتحقق، وإن سيكبر يوسف عليه السلام، وأيضا إن لما يكبر عليه السلام تتحقق له هذه الرؤيا، لكن فيها بلوى تصيبه، مع بلوى تصيبه. طبعا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام في قصة حديث بئر أريس من رواية أبو موسى الأشعري رضي الله عنه، هو رأى لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم وجلس على بئر أريس، يقول أبو موسى الأشعري: أنا كنت في البيت توضأت وقلت اليوم أكون صاحب للنبي صلى الله عليه وسلم طوال اليوم، أتفرغ اليوم مع النبي عليه الصلاة والسلام. جاء عليه السلام رضي الله عنه بحث عن الرسول، أين هو؟ قال هو في بئر أريس. ذهب إليه، قال وجدته يقضي حاجته. لما انتهى قال عليه الصلاة والسلام له: اجلس على الباب، خلك بواب ولا تترك أحد يدخل حتى يستأذن. فجاء أبو بكر الصديق استأذن، قال إذن له وبشره بالجنة. جاء بعد عمر رضي الله عنه قال إذن له بشره بالجنة. جاء عثمان وهو شاهد. لما جاء عثمان رضي الله عنه قال إذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه، على بلوى تصيبه رضي الله عنه. عثمان رضي الله عنه لما سمع الكلام هذا قال الحمد لله، يعني على بشارة بالجنة، والله المستعان. الحمد لله والله المستعان. الشاهد من هذا سبحان الله في قصة يوسف، هو عرف هذه البشارة أنه سيكبر وسيكون نبي، لكن على بلوى تصيبه من جهة أخوته. ولهذا قال له: يا بني لا تقصص رؤياك على أخوتك فيكيدوا لك كيدا. العجيب سبحان الله والكرام
إن هذه الرؤيا فيها 4 بشارات ذكرها يعقوب عليه السلام لما فسرها، قال وكذلك يجتبيك ربك، يصطفيك. والثانية يعلمك تأويل الأحاديث. والثالثة يتم نعمته عليك. والرابعة يتم نعمته على آل يعقوب. سيكون هذه الأسرة المباركة يعقوب وجميع أسرته سيكرمون عن طريق هذا الابن المبارك اللي يوسف عليه السلام. وفعلا في آخر القصة لما دخلوا مصر ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. عاشت هذه الأسرة بعد ما قال وجاء بكم من البدو، كانوا في البادية، وعاشوا مكرمين ومعززين في مصر. عاشوا مكرمين ومعززين في مصر. وفوق هذا سبحان الله والكرام دخلوا 12 وخرجوا مع موسى يوم خرجوا من مصر إلى سيناء، خرجوا 600,000. شوف العدد، من 12 إلى 600، وعاشوا معززين مكرمين إلى أن جاء فرعون ورأى الرؤيا اللي رآها وقال نستحيي نساءهم، لأنه قال زوال ملكك على يد غلام بني إسرائيل، قال نقتل الأبناء ونستحيي النساء. فعاشوا في محنة عظيمة، وإلا قبلها كانوا عايشين مكرمين معززين والله سبحانه وتعالى وسع عليهم. الآن نرجع للرؤيا. الرؤيا كما سمعتم فسرها الوالد، كان فيها تخفيف عن ألم المصيبة اللي سيحصل، لأنها بشارة على بلوى تصيبه، فيها تخفيف للمصيبة وألمها، وفيها تطمين للأب وللابن إنه سيكبر وإن لن يضر كيدهم مع الأيام، سيعرفون الكلام هذا. ومع الأيام هذه البشارة الرؤيا هذه كان فيها كشفت للغيب، وفيها تطمين وفيها تخفيف عن ألم المصيبة. قبل ما يذكر يعني مؤامرة أخوته، قال الله لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. طبعا فيها تفسيرين. التفسير الأول إن هذه القصة فيها دروس وعبر وفوائد لكل من يقرأ هذه القصة، وفيها عبر ودروس وفوائد لكل مؤمن، آيات للسائلين. وإذا كان التفسير الآخر إن بني إسرائيل سألوا الرسول صلى الله عليه وسلم عن قصة يوسف، لكن الصحيح التفسير الأول. ليش؟ لأن هذه القصة نزلت في عام الحزن في مكة، سورة يوسف مكية، واليهود كانوا في المدينة. هذه تسلية للرسول صلى الله عليه وسلم، تطمين له إن الله سينصره. وهذه القصة شوف كيف سبحان الله يا أخوان، المؤمن يترقى في البلاء. البلاء ظاهر أنه شر، البلاء ظاهر أنه شر، لكن لو جلس يوسف عليه السلام في بيته عند أبيه ترى ما يصبح عزيز مصر، كانوا يجلسون في البادية. لكن الله سبحانه وتعالى أراد بهذه المحنة يترقى إلى أن يصل في نهاية المطاف والعاقبة للمتقين، يرفعها الله. الآن سبحان الله والكرام، أخوتك أبوه قال لا تقصص رؤياك، ولكن لا ينفع حذر من قدر. المشكلة ما هي في الرؤيا، هم يحسدونه كما قالوا لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا. ليش هو يحبه ونحن أكثر منهم؟
هم 2 وإحنا عصبة، هم 10. لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا، فحسدوا بسبب حب أبيه له. الآن سيبحثون عن سبب كيف يستخرجون يوسف عليه السلام من أبيه. كيف يستخرجون يوسف عليه السلام من أبيه؟ كيف يستخرجونه؟ قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. ليش؟ إيش السبب؟ لأنهم حاولوا عدة مرات على إخراجه، حاولوا، كان يمتنع. فيقول لك العلماء إن الخائن دائما يلبس ثوب الناصح المشفق. وإنا له لناصحون وإنا له لحافظون. والمؤامرة اللي قبلها قالوا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا، طيب الحل؟ قالوا اقتلوه أو اطرحوه، يا قتل يا نفي، يا نطرحه في الفلاة يا نقتله. وهم الآن يبحثون عن سبب لإخراجه. فقالوا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. طبعا الله قيض، لأن الله غالب على أمره، قيض واحد من بينهم قال لا تقتلوه ولا تنفونه، لكن ألقوه في غيابة الجب، البير العميقة، يلتقط بعض السيارة وتتخلصون منه. طبعا شوفوا الرؤيا هذه تدل على أن الأبناء هذولا 11 أنهم كواكب. والكوكب لما قال إني رأيت 11 كوكب، الكواكب فيها فوائد عظيمة، والعلماء زي النجوم في السماء يهتدي بها الناس. وهذولا الأبناء على ما بدر منهم من نقص في البداية سيسامحهم الأخ، سيسامحهم الأب، وتكونوا من بعد قوم صالحين. شوف هم صالحين لكن غلب عليهم الحسد. الحسد مصيبة، ويحمل صاحبه على ارتكاب الجرائم، على القطيعة وعلى قطيعة الأرحام وعلى العقوق وعلى محاولة القتل وعلى أشياء كثيرة. سبحان الله والكرم. شفت كيف الحسد حتى لو كان إنسان صالح، وهم في الأخير سيتوبون، سيحصل لهم كذا، وهم بيخرج منهم أمهم أو أبنائهم، يخرج منهم أنبياء كثير وهم صالحين. ولهذا قال ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا. ولهذا سبحان الله بدر منهم علامات تدل على صلاحهم لكن غلب عليهم الحسد. الشاهد من هذا أيها الكرام، الآن ما لك لا تمن على يوسف، استخرجوه، خرج لقدره. يقول الله فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب، أجمعوا على أن يلقوه في غيابة الجب. شوفوا الأول قالوا إنهم يقتلونه أو ينفونه، لكن الآن أجمعوا على أن يجعلوه في غيابة الجب. جاءت العناية الثانية، العناية الثانية من الله بعد الرؤيا. العناية الأولى الرؤيا، العناية الثانية وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون لن يضر كيدهم. وفوق هذا كله ستكبر وستتحقق لك الرؤيا. وترى هو باقي في بداية الطريق، ترى هم كانوا يشتمونه ويآذونه ويسيئون إليه، ومع ذلك سبحان الله أيها الكرام الله قيض أنزل عليه العناية الثانية، الوحي، وطمأنه. والرؤيا أيضا هي مبشرة وفيها تخفيف لألم المصيبة سواء على الأب أو على الرأي. جاءوا أباهم عشاء يبكون، تعمدوا التأخير واستخدموا سلاح البكاء
سلاح البكاء لا يدل على الصدق، لا يدل على أنهم صادقين، ولكن سبحان الله بعض المتسولين يظهر أمام الناس وليسوا كلهم، يبكي ويستعطف الناس، وقد يكون كاذب وقد يكون صادق. لكن هنا ويقول الله وجاءوا على قميصه بدم كذب، استخدموا مع سلاح الكذب على البكاء علشان يغطون الجريمة. ولكن مهما احتاط صاحب الباطل في تزييف باطله أو إظهاره للناس، الله قادر على أن يفضحه مهما احتاط. جاءوا على قميصه بدم كذب. الرؤيا عند الأب تبين على أنه سيكبر، وأن لن يضرهم كيدهم، وطمأنته قال لا بل سولت لكم أنفسكم. شوف ما شاف، طبعا مسك القميص وما وجد فيه تمزق. هذا يقول العلماء يؤخذ منه القرينة في الحكم. القاضي أحيانا يحكم بالقرينة. كيف؟ سليمان عليه السلام لما اختصمت المرأتين كل واحدة تقول هذا ابني، استخدم سلاح القرينة. قال لهم خلاص كل واحدة تدعي إن ابنها، قالوا نعم. قال إحنا بنقسم الولد هذا نصفين ونعطي كل واحدة منكن نصف، نقسمها نصفين ونعطي كل واحدة منكن نصف. قالت أم حنة أم علي، قالت لا ما أقبل. وقالت الأخرى أنا أقبل. الآن عرف الأم لأن الأم ما تقبل وتحن على ولدها. فسبحان الله أيها الكرام، حكم بالقرينة. وهنا جاءوا على قميصه بدم، مسك القميص قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان. الرؤيا السابقة والقميص يتأكد منه وهو شوف كل ما جاء قال تحسسوا من يوسف. شفتوا كيف الرؤيا؟ ترى هي سبحان الله ترى فيها لطف، فيها فوائد. الرؤيا أول ما جاءت الرؤيا هذه ترى فيها فوائد كثيرة جدا، تخفيف ألم المصيبة، تطمين للأب. يبين الرؤيا هذه أنك بيحصل لك مصيبة لكن ما تضرك. انتقل المحنة الثانية. الآن أخرجوه من الأب، هذه المحنة الأولى، وكانوا تمالوا على القتل واتفقوا على إلقاءه في غيابة الجب البير. ألقوه في الجب هذه البير وجلسوا يراقبونه. قيل إنهم مكث 3 أيام وكانوا هم يعطونه الطعام لأنهم كانوا يركبون سيارة، وقيل إنه يوم. المدة اللي مكث في البير إنه يوم، وقيل 3 أيام. قيض الله إن القافلة السيارة هذه أخطأت الطريق وساقهم الله إلى هذه البير. أرسل الوارد أدلى دلوه. أول ما أخرج نزع الدلو، لأنه لما هو ما يشوف ينزع الدلو ثقيل، سحبه. لما خرج يوسف عليه السلام أعطاه الله من الجمال شطر حسن البشر كله. أول ما شافه شيء قال يا بشرى هذا غلام. حملوه. يقول الله وشروه. احنا طبعا بنتجاوز أشياء كثيرة علشان نختم. وشروه أي باعوه. من الضمير يعود عليه؟ قيل على الأخوة وقيل على السيارة. إن كان على الأخوة هم يبغون يتخلصون منه، باعوه بثمن بخس، هم يبغون يتخلصون. إن كان على السيارة عرفوا أن هذا الغلام ليس رقيق وإن أهله سيبحثون عنه، فهم باعوه من باب يعني يسابقون أهله قبل ما يأتون، فباعوه بثمن بخس وأخفوه عن القافلة، لأنهم لما وجدوه أخفوه وباعوه. كان عمره 13 وقيل 10 سنوات. اشتراه، هذا من اللطف الثاني، اشترى من
اشتراه عزيز مصر، قيض الله له إن ما يشتريه إلا عزيز مصر. ولما شاف على الحسن هذا قال لزوجته: عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا، أكرمي مثواه، يعني لا تبين عليه في الخدم ولا شيء، أكرمي مثواه. طبعا عقب الله بعدها قال: وكذلك مكنا ليوسف. كيف التمكين؟ أول شيء أنجاه من القتل وخرجه من الرق وجعله في بيت العزيز وجعله مكرم. هذه بداية التمكين له. ثم بعد ذلك قال الله: ولما بلغ أشده، يعني بلغ. إذا كان 13 و10 سنوات، هو جلس من 2 إلى 3 سنوات إلى 5 سنوات حتى بلغ. قيل أن أشده 18، لأن العلماء قالوا من 18 فما فوق. لما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. شوف قال: ويعلمك من تأويل الأحاديث، يفسر. بلغ وأصبح هو مفسر من كبار المفسرين عليه السلام. جت المحنة الثالثة، المرأة اللي هو في بيتها. وأي امرأة تسكن أو تجلس مع شاب جميل صباح مساء تفتن به، لا بد تفتن به، لأن الاختلاط والاحتكاك هذا مشكلة كبيرة. وعاد إذا هو جميل بالشكل هذا كارثة. يقول الله: وراودته. كلمة راودته المراد بها الإغراء، حاولت تغريه وغلقت الأبواب وقالت: هيت لك، دعت الفحشة. قال: معاذ الله. هنيئا له، معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. طبعا الضمير يرجع على الله ولا على العزيز؟ كلاهما صحيح. الله سبحانه وتعالى عنايته به بكل الأحوال تصاحبه. وإن كان على العزيز فهو اللي يقول: أكرمي مثواي إنه ربي أحسن مثواي. ولقد همت به وهم بها. أنا سمعت واحد من المفسرين المشايخ الشيخ سعيد الكملي يتكلم عن الآية هذه كلام جميل جدا بليغ ورائع. وسبحان الله، طبعا التفسير في الآية هذه فيها قولين. هو مال إلى القول إنها دفعها. الهم هو الدفع، هم بدفعها أو ضربها، لكن هذا اللي اختار الشيخ من المفسرين، وجاء بكلام لما تسمعه تقتنع. لكن الصحيح إن الهم مقابل همها. همت به وهم بها. ليش؟ رجالا وركبان. القرآن أحيانا يفسر بعضه ببعض. رجالا معروف أن الرجال ما هو المشي، لكن لما جاءت مقابل ركبان فسرت على أنها إيش؟ مشي. همت به وهم بها. الهم ليوسف لأنه قال إنه معصوم من إيش؟ من هذا. لكن العصمة بالنسبة للأنبياء العصمة من الكبائر، والعصمة من الخيانة ومن الكذب ومن ذاك. أما الخطأ أو الخاطر أو شيء قد تحصل، لأن وجد في القرآن من الأنبياء من حصل منه خطأ وعاتبه الله عليه، فهو بالنسبة له خاطرة. والخاطرة هذه دفعها إيش؟ الكلمة اللي بعدها: لولا أن رأى
برهان ربه. إيش برهان ربه؟ الإيمان. لولا الإيمان اللي في قلبه كان جرها. فهمها هم إصرار، وهم يوسف هم خاطر، يدل على أن فيه إيش؟ رغبة في الأمر هذا. يعني الإنسان يميل للمرأة، المرأة تميل للرجال، لكن هو يدافع بالإيمان وهي مسترسلة. وهذا فضل لما يكون الإنسان تقدم له طعام شابع تقول تفضل، قال مالي رغبة، غير لما تقدم له طعام وهو جائع وهو صايم ويمتنع خوف من الله. هذه فضيلة ويدل على أن اللي منع الإيمان. والله سبحانه وتعالى قال للشيطان إن عبادي ليس لك عليهم إيش؟ سلطان. عباد المخلصين الله ينجيهم عند الشدائد وعند المحن. عندما تمر بالمؤمن لحظات ضعف الله اللي يلطف به وينجيه من المحن من الشدائد من كذا، يصرف عنه. كذلك نصرف عنه السوء إن عبادي ليس لك عليهم إيش؟ سلطان. فنجاها الله. ولقد همت به وهم بها. بقينا في القمص. القميص في الصورة ذي جاء في 3 مراحل. القميص الأول وجاءوا على قميصه بدم كذب، هذا كشف كذبهم. القميص الثاني شاهد، إن كان قميصه قد من دبر من قبل. في النهاية قال فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن. عرف إن ما هو لأنه هو هارب، ونجاه الله. الشاهد هذا القميص هذا نجاه. القميص الثالث في آخر الصورة قال اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. سبحان الله والكرام، لما قربت القافلة لما قربت من مصر من السكن البادية اللي فيها يعقوب والقميص معهم، حملت الريح رائحة يوسف من مسافات بعيدة. هذا لطف من الله، لأنه يهيئ للبشارة. لأنه لو جته البشارة كذا على الفراق هذا والحزن يمكن يموت، لكن الله لطف به، حملت الريح رائحة يوسف لطف من الله به، فقال إني لأجد ريح يوسف. وسبحان الله والكرام، لما ألقوه على وجهه ارتد بصيرا. قالوا ليش القميص لما وضع على وجهه ارتد بصير؟ طبعا هو فقد بصره ليس مرض، إنما بسبب الحزن. فلما جاءت الرائحة دخل في قلبه البشارة، فلما وضعوا القميص على وجهه تأكد إنه حي. ومن شدة فرحه رد الله بصره. ما اشتد الفرح زح الهم هذا. يقول الله سبحانه وتعالى وابيضت عيناه من الحزن. ايش تبين ذهب البصر؟ ليش ذهب البصر؟ من الحزن. فهو كظيم مهموم محزون مكروب، فهو كظيم كما قال في سورة القلم عن يونس فنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه وهو كظيم. وهو كظيم يعني مكروب محزون نادى في الظلمات ونجاه الله سبحانه. فمع شدة الفرح رجع البصر. هذا هو آخر شيء النسوة. نقف عند هذا القدر. والنسوة سمعوا بقصة يوسف قالوا إنا لنراها، يعني امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. لما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وهيأت لهم مكان ضيافة وأعطتهم طعام وسكين وقالت ليوسف اخرج عليهن. لما رأينه
يقول الله: فلما رأينه أكبرنه، عظمنه، وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله، ما هذا بشر. الله يطهر قلوبنا ويحسن فروجنا ويغفر ذنوبنا. اللهم إنا نسألك قلوبا تقية. اللهم يا سميع الدعاء، يا رب الأرض والسماء، يا من له الدنيا والآخرة، يا من إليه المرجع والمآب، يا مبدع الكل، يا مبدع الكائنات، يا مبدع الكون العظيم. اللهم يا أكرم من سئل، يا أرأف من ملك، يا أكرم من أعطى، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى، يا أحق من ذكر، يا أحق من شكر، يا أحق من عبد. نسألك في هذه الساعة لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذرياتنا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم والمسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة رحمة من عندك، نسألك لنا ولهم رحمة من عندك، رحمة من عندك يا كريم يا وهاب، تهدي بها قلوبنا وإياهم، وتشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، وتصلح بها ظاهرنا وباطننا وسرنا وعلانيتنا رب العالمين. يا من خفت الكل أجله لا تخيب ظننا فيك، هب لنا رحمة من عندك ترفع عنا وعنهم وعن إخواننا أجمعين وأخواتنا والمسلمين أجمعين، ترفع عنا وعنهم كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.